26 إبريل 1986. الساعة عدت 7 الصبح. الشمس لسه ما طلعتش، بس النور الرمادي بتاع أول النهار كان بيبدأ يزحف على الشبابيك. كنت سهران، مش بسبب شغل معين، لكن لأن حاجة جوايا كانت حاسة إن الليلة دي مش عادية. وفجأة التليفون رن. الصوت كان حاد، ضرب جوه دماغي زي جرس الإنذار. رفعت السماعة ببطء وأنا حاسس إن الإيد اللي بتمسكها بقت مهزوزة. ألو؟ الصوت اللي جالي كان جاف، رسمي، لكن في حاجة تحتيه. قلق، خوف، مش عارف، لكن ما كانش صوت مكالمة عادية. دكتور ليجاسوف؟ مين معايا؟ أنا بوريس يوغوروف من إدارة الطاقة الذرية. في كارثة حصلت. قلبي دق أسرع. جريت بعيني ناحية الساعة. الوقت 7:15 تقريبا. إيه اللي ممكن يكون حصل في وقت زي ده؟ أنت بتقول كارثة؟ إيه اللي حصل؟ المفاعل رقم 4 في محطة تشيرنوبل انفجر. حسيت بالكلمة وهي بتنزل عليا تقيلة، لكن لساني كان أسرع من دماغي. أنت متأكد إنه مش مجرد حريق؟ في تقارير متضاربة، بس السقف طار بالكامل وفي نيران ضخمة. بلعت ريقي. لو السقف طار ده معناه إن قلب المفاعل نفسه اتفتح. ده مش مجرد انفجار صناعي، ده انهيار نووي. بوريس، الجرافيت مكشوف؟ لحظة صمت. أنا كنت عارف الجواب قبل ما يقولوا. لسه مش متأكدين، لكن بنسبة كبيرة ده معناه إن الإشعاع بقى حر، بدأ ينتشر في الهواء، في المطر، وفي كل حاجة حوالين المحطة. كارثة بالحجم ده الاتحاد السوفيتي نفسه ممكن ما يفضلش قائم بعدها. اتنهدت بعمق وقلت له بصوت ثابت، رغم إن عقلي كان بيجري 1,000,000 ميل في الثانية: أنا جاي حالا. قفلت السماعة وبصيت حواليا كأن العالم نفسه اتغير. أنا عارف إن اللحظة دي مفيش بعدها رجوع. أهلا بيكم في قصة جديدة على قناة وادي الحكايات. قصة النهاردة قصة حقيقية عن أكبر كارثة حصلت في تاريخ كوكب الأرض. اعذروني لو في بس أي أسماء جلت مني أو قريتها بشكل غير طبيعتها، بس حاولت أقراها كتير قبل ما أسجل بحيث إن أنا أنطقها بأقرب شكل للصحيح بتاعها. ما تنساش تعمل كوباية الشاي أو كوباية القهوة اللي بتحبها، علشان القصة طويلة وفي نفس الوقت الأحداث كلها شيقة. وما تنساش كمان تعمل لايك واشتراك في القناة، ويهمني جدا إن أي حد يسمع القصة يكتب لي تعليق برأيه فيها. ويا ريت كمان لو يكون الدعم بشير للقصة. اربط حزام الأمان بتاعك ويلا بينا نبدأ القصة الجديدة. الكريملين، المركز العصبي للاتحاد السوفيتي. القاعة الواسعة، السقف المرتفع، الجدران المزينة بالشعارات الرسمية، الطاولة الطويلة اللي قاعدين حواليها كبار المسؤولين. الجو كان متوتر جدا، ريحة السجاير مالية المكان، الوشوش كلها متحجرة كأنهم في انتظار حكم بالإعدام. أنا كنت واقف عند الباب للحظة، بصيت على الموجودين وبعدين أخدت نفس عميق ودخلت القاعة. ميخائيل سيرجيفيتش غورباتشوف، الأمين العام للحزب الشيوعي السوفيتي والقائد الأعلى للاتحاد السوفيتي، الراجل اللي بيقرر مصير الأمة كلها بلمسة قلم. قاعد ببروده المعتاد. كان في المنتصف، وناحية اليمين بوريس إيفغانيفيتش شيربينا، نائب رئيس مجلس الوزراء السوفيتي المسؤول عن قطاع الطاقة، وراجل معروف عنه إنه بينفذ الأوامر قبل حتى ما تتقال، اللي كان لسه واصل قبل بوقت قليل. باقي المسؤولين كانوا بيتكلموا بصوت واطي مع بعض، وملامحهم مش بتوحي بأي إحساس بالخطر. جورباتشوف رفع عينه ناحيتي وقال لي بهدوء: دكتور ليجاسوف، قول لنا إيه اللي حصل بالظبط. أنا استجمعت أفكاري بسرعة وبدأت أتكلم، لكن قبل ما أقول أي حاجة وزير الطاقة تدخل قبلي بصوت ثابت كأنه بيقرأ تقرير رسمي. انفجار صناعي في محطة تشيرنوبل، حريق ضخم، لكن رجالة الإطفاء في الموقع والموقف تحت السيطرة. نبرة صوته هادية، كأن الموضوع مجرد حادثة صغيرة في مصنع، مش محطة نووية. وزير الداخلية بعدها أضاف: في وفيات صحيح، بس الأمور ما تستدعيش الذعر.
رجال الإطفاء أرسلوا تقارير بتأكد إن الحريق محصور في منطقة المفاعل، ولا يوجد خطر على المناطق المجاورة. أنا حسيت إن دمي بيتحجر في عروقي. بصيت حواليا، شفت تأييد صامت على وشوش باقي الحاضرين، وكأن الكل مقتنع إن الأزمة دي مجرد مسألة وقت وهتتحل. جورباتشوف هز راسه بالموافقة، وكان واضح إنه مستعد ينهي الاجتماع. تمام، لو الحريق تحت السيطرة يبقى مش هنضخم الأمور أكتر من كده. هنا كان لازم أتكلم. لا، الصوت طلع مني أقوى مما كنت متوقع. الكل بصلي وبعضهم اتفاجئ. جورباتشوف رفع حواجبه وقال لي بنبرة أقرب للاستنكار: في حاجة دكتور ليجاسوف؟ من كتر التوتر أنا حسيت بالعرق على ظهري كله، بس معرفتش أسكت وبدأت أتكلم. الحريق مش مشكلة، المشكلة إن قلب المفاعل نفسه مكشوف، الإشعاع بيتسرب، ده كمان دلوقتي منتشر في الهواء. سكت اللحظة علشان أسيب الكلام يغرق في عقولهم، وبعدين كملت وأنا بحاول أحافظ على صوتي ثابت رغم إن الرعب كان بيغلي جوايا. لو الجرافيت مكشوف فده مش مجرد انفجار صناعي، ده انهيار نووي. كمية الإشعاع اللي خارجة من تشيرنوبل مش بتهدد المدينة أو أوكرانيا بس، إحنا بنتكلم عن كارثة ممكن تمتد لأوروبا كلها. الصمت بقى قاتل. شربينا كان الوحيد اللي حسيت إنه مستوعب، لأنه سألني بقلق واضح: قد إيه الإشعاع دكتور ليجاسوف؟ أنا أخدت نفس وقلت له: مستويات بتتجاوز بكتير اللي حصل في هيروشيما وناجازاكي مجتمعين. إشعاع قاتل، ده مش مجرد تلوث عادي، الهواء، المية، الأكل، حتى الأرض نفسها هتبقى سامة. باقي الحضور بدأوا يتبادلوا النظرات القلقة. الوزير اللي كان بيتكلم بثقة من شوية بدأ يحرك عينيه في القاعة كأنه بيحاول يلاقي مخرج. جورباتشوف ضرب بإيده على الترابيزة وقال بحدة: طب وإيه الحل يا رفيق؟ هنا بصيت ناحية بوريس شربينا اللي كان واضح إنه الشخص الوحيد اللي عنده استعداد للتحرك، وهو رد بجدية: لازم نبعت فريق بسرعة دلوقتي بأعلى مستوى. أنا هاخد الدكتور ليجاسوف ونروح تشيرنوبل فورا. محدش اعترض. جورباتشوف هز راسه ووافق. أنا وقفت وقلبي كان بيدق بسرعة. وأنا خارج من القاعة كنت عارف حاجة واحدة بس: إحنا داخلين على معركة ضد عدو ملوش شكل، ملوش صوت، ملوش لون، لكنه قاتل. والأسوأ إننا متأخرين جدا. السما كانت رمادية، السحب متكدسة كأنها متأهبة للعاصفة، لكن العاصفة الحقيقية كانت بتحصل تحتنا مش في الجو. كنت قاعد جنب الشباك الصغير في الطيارة العسكرية، عيني مثبتة على الأرض اللي بتمر بسرعة تحتينا، لكن دماغي مش هنا، دماغي هناك في تشيرنوبل، وسط الجحيم اللي محدش لسه فاهم حجمه الحقيقي. الطيارة كانت مليانة بأصوات المحركات، والاهتزازات المستمرة كانت عاملة إحساس كأننا بنترمي في الهواء بدون سيطرة. على الناحية التانية كان قاعد بوريس شربينا، نائب رئيس مجلس الوزراء والمسؤول عن قطاع الطاقة. راجل عنده ملامح حجرية صارمة متحجرة، وكلامه دايما زي الضربة المباشرة. واضح إنه مش طايقني، وده مش جديد. العلماء بيبالغوا وبيضخموا، بيثيروا الفزع أكتر ما بيحلوا المشاكل. ده رأيه، وقالهولي قبل ما نركب الطيارة، كأننا رايحين نطفي حريقة صغيرة مش نواجه أسوأ كارثة نووية في التاريخ. الطيارة كانت متكهربة بالصمت، مش الصمت الهادي، لا، الصمت اللي كله توتر، الصمت اللي يخليك سامع صوت أفكار الناس وهي بتصرخ جوه دماغها. فجأة اللاسلكي اشتغل وصوت الطيار طلع واضح رغم الضوضاء: معالي الوزير، عندنا مشكلة. شربينا عدل قعدته، صوته كان حاد وهو بيرد عليه: مشكلة ايه؟ الطيار رجع يرد عليه مرة تانية: الإشعاع، تأثيره وصل لحد هنا. حسيت بجسمي بيتشنج ورفعت عيني للعدادات اللي قدام في الطيارة. بعض المؤشرات كانت بتتهز، البوصلة بتلف بدون منطق، والعدادات مش مستقرة. صوت شربينا كان فيه نبرة إنكار وهو بيتكلم:
احنا لسه بعيد عن تشيرنوبل. كأن اللي بيحصل مش منطقي بالنسبة له. الطيار رجع رد عليه بسرعة: أيوة، بس الأجهزة بتسجل اضطراب بسبب موجات الإشعاع، ومستويات الإشعاع هنا أقوى من المتوقع بكتير. شربينة التفت لي، نظراته بقت مختلفة لأول مرة، فيها قلق أو خوف. أنا أخدت نفس بطيء وحاولت أتملك نفسي وأنا بقول له: لو الإشعاع وصل للارتفاع ده يبقى إحنا مش بنتكلم عن مجرد حادثة، دي كارثة مفتوحة، واللي حصل في المفاعل أكبر بكتير من مجرد انفجار صناعي. لأول مرة من ساعة ما الطيارة أقلعت شربينة ما ردش، فضل ساكت، عينه رايحة ناحية الشباك كأنه لأول مرة بيستوعب إننا رايحين جهنم برجلينا. لكن اللي كان مستنينا هناك كان أسوأ من أي حاجة ممكن نتخيلها. الطيارة نزلت في مدرج مؤقت على بعد 15 كيلو متر من المحطة. أول ما خرجنا أول حاجة ضربتني كانت الريحة، ريحة غريبة، معدن محروق مخلوط بحاجة مش مفهومة، ريحة تخليك عايز تقفل أنفاسك غصب عنك. الجو كان هادي، هادي بشكل مش طبيعي ومش مريح. مفيش طيور، مفيش صوت رياح، بس الإحساس كان واضح، المكان نفسه أصبح مريض. أنا وبورس اتحركنا بسرعة ناحية العربيات اللي كانت مستنيانا. كان في عدد من المسؤولين العسكريين واقفين، عيونهم كلها قلق، وملابسهم العادية مش مهيئة أبدا للحقيقة اللي حواليهم. شربينة سأل وهو بيبص حواليه: مين القائد هنا؟ أنا يا رفيق شربينة، الكولونيل فروبييف. راجل قصير وجسمه ضخم، عرقه باين على وشه رغم إن الجو مش حر. شربينة بدأ يوجه له الكلام: هات لي تقرير مفصل فورا. الراجل بلع ريقه ورجع يرد عليه: المفاعل لسه بيتحرق، بس الأمور كلها تحت السيطرة. أنا قطعته فورا. إشعاع الجرافيت؟ بصلي كأنه مش فاهم أو مش عايز يفهم. إحنا مش متأكدين. مش متأكدين؟ صوتي طلع حاد غصب عني. طب قستوا مستوى الإشعاع عند قلب المفاعل؟ لحظة صمت مرعبة أكتر من أي إجابة ممكن يقولها. الجهاز الوحيد اللي عندنا بيقيس لحد 3.6 رونتجن، وبيسجل أقصى رقم. جسمي كله أشعر. الرقم ده مش معناه إن الإشعاع قليل، معناه إن الجهاز مش قادر يسجل أكتر من كده. الرقم الحقيقي ممكن يكون 100، 200، 1000. بصيت لي شربينة بعيني وكأني بقوله إن إحنا بنواجه موت غير مرئي، قاتل ساكت. والمصيبة إن الناس اللي هنا لسه مش فاهمة. شربينة أخد نفس وبدأ يتكلم بصوت واطي: إحنا محتاجين أكتر من مجرد جهاز للقياس. رديت عليه وأنا حاسس بحرارة الإشعاع بتتغلغل حتى في الجو. إحنا محتاجين معجزة. الهوا في تشيرنوبل كان تقيل، مش مجرد تراب ودخان، لكن في حاجة أعمق، إحساس بالاختناق، كأن الجو نفسه مشحون بحاجة قاتلة، حاجة غير مرئية لكنها موجودة في كل نفس بناخده. كنت واقف وسط فريق من العلماء، معدات القياس في إيديهم، أرقام الإشعاع بتظهر على شاشاتهم، ولحظة الحقيقة وصلت. واحد منهم بلع ريقه قبل ما يكمل وعينه كانت مليانة خوف. المستوى هنا أعلى بكتير من اللي قلناه لموسكو. أنا بصيت له، عارف إنه هو مستني رد مني، وعارف إنه نفسه يسمع مني جملة تطمنه، بس أنا ما كانش عندي أي حاجة غير الحقيقة. قد إيه مستوى الإشعاع؟ رجع يرد عليا: العدادات التقليدية وقفت عند 3.6 رونتجن في الساعة، لكن الأجهزة اللي جبناها من المعمل بتقول الرقم الحقيقي. العالم التاني اللي كان واقف جنبه رفع عينه، صوته كان ضعيف كأنه مش قادر يصدق وهو بينطق الرقم: 15,000 رونتجن في الساعة، يمكن أكتر. في اللحظة دي حسيت إن الدنيا سكتت، حتى الهواء اللي كان بيحرك الرماد في المكان بطل يتحرك. دي مش كارثة نووية عادية، ده إعلان موت لكل حاجة حوالين المكان ده. شربينة كان واقف بعيد مستني يسمع التقرير،
ولما قربت منه كان متوتر ووشه باين عليه إنه مرهق نفسيا وجسديا. الوضع تحت السيطرة؟ سألني بصوت ناشف وثابت. أنا ما كنتش عارف أجاوبه إزاي من غير ما أحط الحقيقة قدامه زي الصفحة. الوضع أسوأ بكتير من اللي كنا متخيلينه. الرقم اللي عندنا بيثبت إن الانفجار نشر إشعاع كافي لقتل أي شخص بيقف هنا لمدة دقايق. هو قفل عينيه اللحظات، أخد نفس طويل وبعدها بصلي وهو بيتكلم. يعني إحنا كدبنا على موسكو؟ لأ، لكن إحنا ما كناش أخدنا أرقام دقيقة وقتها، لكن دلوقتي عندنا الحقيقة، لازم نبلغهم فورا. كان واضح إنه مش مقتنع بالفكرة، مش علشان هو ضد الحقيقة، لكن علشان عارف السياسة ماشية إزاي. ولو موسكو رفضت التصديق؟ فكرت شوية وبعدها رجعت أرد عليه. كده كده مش هيقدروا يرفضوا لفترة طويلة. قريب جدا الغرب هيكتشف كل حاجة. السما كانت ساكنة لكن الأرض مشتعلة. المفاعل رقم 4 في تشيرنوبل كان أشبه بجحيم مفتوح، قلب نووي مكشوف للعالم بينفس موت غير مرئي في الهواء. من بعيد كانت ألسنة الدخان بتتصاعد بلون غريب، رمادي مائل للأزرق، كأنها سحابة سامة بتبتلع كل شيء في طريقها. كنت واقف فوق سطح مبنى قريب جنب مجموعة من العلماء والعسكريين، كلنا لابسين أقنعة واقية. لكن الحقيقة اللي مفيش حد عاوز يعترف بيها إن الأقنعة دي مجرد وهم، مجرد محاولة يأسى للفصل بيننا وبين الإشعاع القاتل اللي بينتشر حوالينا. إحنا لازم ندفن الحريق ده تحت الرمل والرصاص. دي كانت جملتي الأولى لما وصلت. صوتي كان ثابت لكن نظراتي كانت شايفة الكارثة اللي محدش عارف حجمها لحد دلوقتي. شربينة كان واقف جنبي، دراعاته متشبكة وعيونه متوترة لكنها مش خايفة، أو على الأقل بيحاول يخفي خوفه. رد عليا بثبات. رمل ورصاص؟ دي مش حريقة عادية يا لجاسوف، احنا بنتعامل مع قلب مفاعل نووي مفتوح. علشان كده مفيش حل تقليدي، مفيش كتاب علمي بيشرح لنا نعمل ايه. احنا اول ناس في الكوكب بتواجه الكارثة دي. ورجعت الف عيني على المباني المحيطة. المكان كان هادي بشكل مريب، مفيش طيور، مفيش حيوانات، حتى صوت الريح كان مختفي، كأن الطبيعة نفسها قررت تسيب تشيرنوبل تموت لوحدها. شربينة أخد نفس طويل ورجع يتكلم معايا. طيب افترضنا إننا نرمي الرمل والرصاص، الكمية المطلوبة هتكون قد إيه؟ أنا عارف السؤال ده كويس، وعارف إنه بيحاول يشوف هل عندي إجابة حقيقية ولا أنا برمي اقتراح عشوائي زي أي شخص بيحاول يلاقي حل وسط الفوضى. رجعت أرد عليه مرة تانية. لا يقل عن 5000 طن من الرمل والرصاص والبورون، وده في البداية. لو الحرارة فضلت ترتفع هنحتاج لأكتر. شاف تعبير وشي وعرف إني مش بهزر. مد إيده للمسؤول العسكري اللي كان واقف جنبه ورجع يقوله بحزم: ابدأوا العمليات فورا. وبعد أقل من ساعة الطيارات بدأت تظهر في السماء، طيارات عسكرية ضخمة على متنها مئات الأكياس المعبأة بالرمل والرصاص. الطيارين كانوا عارفين إنهم داخلين على عملية انتحارية. الاقتراب من قلب المفاعل معناه إنهم هيتعرضوا لجرعة إشعاعية قاتلة حتى لو لابسين واقيات. أول طيارة نزلت للارتفاع المطلوب وبدأت تفرغ حمولتها. أكياس الرمل بدأت تنزل من السماء زي حبات المطر، لكنها كانت مطر سام بيحاول يخمد نيران مشتعلة باليورانيوم والجرافيت المنصهر. لكن المشكلة، الرمل لما نزل حصل انفجار طفيف، كأن المواد المنصهرة رفضت تستقبل أي شيء فوقها. قلب المفاعل كان لسه بينبض بالموت. أنا كنت متابع المشهد من بعيد وإيدي متشنجة على الراديو اللاسلكي، عيني بتقيس الوضع بعقل علمي، لكن قلبي كان عارف إننا في سباق مع الزمن. شربينة ما قدرش يسكت أخيرا وسألني: أنت متأكد إن الخطة دي هتنجح؟ بصيت له لكن جوابي كان صادق: لا،
بس لازم نحاول. أي حاجة أفضل من إننا نسيب المفاعل ينهار أكتر. هو فضل ساكت للحظات، بعدها نزل راسه بتعب كأنه بيفكر في كل القرارات اللي أخدها واللي هياخدها. شربينة مش راجل علم، هو راجل سياسة. هو عارف إن قراراته ليها تبعات أخطر من مجرد محاولة علمية. هو بيحاول ينقذ وجه الاتحاد السوفيتي قدام العالم. لكن أنا كنت بفكر في الناس اللي لسه عايشين في المدن القريبة، اللي لسه مش مدركين إن الهواء اللي بيتنفسوه ممكن يقتلهم خلال شهور أو سنين. وبالليل كنا قاعدين في غرفة العمليات المؤقتة، الخرائط مفتوحة قدامنا والعلماء بيحسبوا مدى انتشار الإشعاع مع الرياح. الأرقام كانت مخيفة، بقع الإشعاع بدأت تمتد لمئات الكيلومترات، والجرعات اللي بيسجلها العلماء بتزيد كل ساعة. أنا بصيت لشربينة بجدية ورجعت أقول له إحنا لازم نخلي بريبات فوراً والقرى المحيطة منها. هو رفع عينيه ليا ونبرته كانت هادية لكن مش مرتاحة. أنا عارف إنك عندك حق، لكن موسكو مش موافقة على أي قرارات إخلاء واسعة. رفيق شربينة، إحنا بنتعامل مع مادة قاتلة، مش مجرد أزمة سياسية. كل دقيقة بنضيعها في ناس بتموت. هو سكت وعينه اتنقلت بيني وبين الخرايط. واضح إنه مش مختلف معايا، لكن عنده قيود السياسة، قيود الدولة، قيود الصورة اللي لازم تفضل تحت السيطرة قدام العالم. إحنا هنعمل إخلاء جزئي، لأ لازم يكون شامل. التوتر ارتفع وعيونه واجهتني. للمرة الأولى كان صريح جدا معايا. لو كان القرار قراري كنت سمعت كلامك بدون نقاش، لكنك مش فاهم السياسة لجاسوف. القرار مش في ايدينا لوحدنا. أنا حسيت بالإحباط لكني رفضت الاستسلام. طيب لو ما قدرناش نخليهم النهاردة، لازم على الأقل نبلغهم الحقيقة. الناس لازم تفهم اللي بيحصل. هو ضحك ضحكة قصيرة لكنها كانت حزينة أكتر منها ساخرة. الناس مش محتاجة تعرف الحقيقة، الناس محتاجة تطمن. دي سياسة الدولة لجاسوف، وانت عارف ده كويس. في اللحظة دي كان أول فريق إطفاء نووي بيجهز نفسه لدخول المفاعل في محاولة لفهم مدى تدمير قلب النواة. الرجال دول كانوا أبطال، لكنهم كانوا عارفين إنهم داخلين معركة خاسرة. في السماء الطيارات لسه بترمي أكياس الرمل والرصاص، لكن كان واضح إننا مش عارفين إذا كانت خطتنا بتنجح ولا بتزيد المشكلة سوء. شربينة وقف وراح ناحية الشباك وبص للمفاعل المشتعل ورجع يتكلم بصوت واطي. إحنا هنبعت تقرير لموسكو الصبح نشوف هيقولوا إيه. أنا كنت عارف الرد مسبقا، الوضع تحت السيطرة. لكن الحقيقة إن تشيرنوبل خرجت عن السيطرة من اللحظة اللي انفجر فيها المفاعل. والأسوأ لسه ما جاش. في نفس اللحظة دي في مكان بعيد جدا عن تشيرنوبل، في السويد تحديدا، كانت الأجهزة بتسجل ارتفاع إشعاعي غير طبيعي. العلماء هناك بدأوا ياخدوا عينات، بيحللوا البيانات، وفي وقت قياسي فهموا الحقيقة. في انفجار نووي حصل في مكان ما في الاتحاد السوفيتي. المعلومات بدأت تتحرك بين الأجهزة الاستخباراتية، والضغوط على موسكو بدأت تظهر. الصبح كنت قاعد في المكتب قدامي جهاز اللاسلكي وبستمع لتقارير العلماء والفرق اللي بترصد الإشعاع. كل تقرير بيأكد نفس الكارثة. كل ثانية بتعدي التلوث بيزيد والإشعاع بيتحرك مع الرياح. أوروبا كلها على وشك تتأثر. شربينة دخل عليا، كان باين عليه إنه جاي من اجتماع تعبان. موسكو عرفت. رفعت عيني ليه ورديت عليه. طيب ورد فعلهم؟ لسه في حالة إنكار، بس السويد طلعت تقرير رسمي للعالم كله، ولو ما تكلمناش إحنا العالم هيتكلم بدلنا. دلوقتي المعركة بقت واضحة،
مش بس ضد الإشعاع، لكن ضد الإنكار، ضد الخوف، وضد السياسة. والحقيقة دايما بتلاقي طريقها للخروج، حتى لو حاولوا يدفنوها تحت 1000 كذبة. السما فوق تشيرنوبل كانت سودة بس مش مظلمة. النيران اللي خارجة من قلب المفاعل كانت بتدي انعكاسات غريبة على السحاب، كأنها بتقول إن الكارثة دي مش مجرد حادثة، دي حاجة أكبر، حاجة عمرها ما حصلت قبل كده. الرماد المشع كان بينزل زي المطر، بس بدل ما يطفي النار كان بيملى الهواء بالموت. كنت واقف جوه المبنى المؤقت مع العلماء والضباط، الكل ساكت، مفيش غير صوت زن عداد الجيجر اللي مش بيقف. عارفين إن الوضع خطر، بس الحقيقة اللي جايين نواجهها أسوأ من أي حاجة تخيلناها. الوضع بقى أسوأ. الجملة دي خرجت من عالم كان واقف قصاد الترابيزة، صوته كان متردد، كأنه مش قادر يواجه اللي بيقوله. شربين رفع عينيه ليا ونبرته كانت حادة. أسوأ إزاي يعني؟ العالم أخد نفس عميق وبص في الورق اللي قدامه كأنه مستني يلاقي فيه مخرج، بس مفيش. المفاعل كان لسه فيه المية بتاعت التبريد، والمية اللي كانت المطافي كمان بتضخها جواه لسه موجودة تحت النواة المنصهرة. حسيت بجسمي بيتشنج، عقلي بدأ يربط التفاصيل مع بعض، والنتيجة كارثية. يعني النواة سايحة رايحة ناحيتها؟ عالم تاني كان واقف قال لي بصوت ضعيف، بالظبط. الدنيا سكتت، حتى زن العداد الجيجر حسيت انه بقى اوطى رغم انه لسه شغال. شربينة كان باصص لي ومستني مني تفسير، وكنت عارف انه مش هيحب اللي هيسمعه. لو النواة السايحة لمست المية هيحصل انفجار بخاري ضخم اقوى بعشرات المرات من اللي حصل. شفايفه يا دوب اتحركت وهو بيتكلم. يعني لو حصل هيدمر ايه تاني؟ رجعت اجاوبه بكل وضوح، هيدمر كل حاجة في دايرة 30 كيلو حواليه. رجع بظهره على الكرسي كأنه لسه بيستوعب المصيبة اللي قدامنا. حاول يبلع ريقه قبل ما يسأل السؤال اللي أكيد كان خايف من إجابته. طيب والإشعاع؟ بصيت في عينه وعرفت إنه عارف الجواب قبل ما أتكلم. الإشعاع هيوصل لحد كييف وممكن منسك كمان في نفس اللحظة. إحنا لازم نتصرف، لازم نصرف المية فورا. شربينة بصلي وعرفت من نظرته إنه مستني يسمع الحل، لكن اللي هقوله مش حل، دي تضحية. طيب إزاي؟ يدويا، لازم نحل المشكلة دي يدويا. في اللحظة دي الضباط اللي واقفين بصوا لبعض، فهموا المعنى قبل ما حد يوضحه. واحد فيهم قالها بصوت متحشرج، بس ده انتحار، احنا كده هنحتاج متطوعين. الكلمة نزلت تقيلة على الكل سكت، والوشوش اللي حواليا كانت كلها بتقول نفس الحاجة. مين اللي هيوافق؟ مين اللي ممكن يمشي للحتة اللي مفيش رجوع بعدها؟ لكن ما كانش فيه وقت للأسئلة دي. كان لازم حد ينزل لتحت المفاعل ويفتح الصمامات يدويا، وقال المية دي هتفضل موجودة والنواة المنصهرة هتوصل لها، وساعتها الانفجار اللي هيحصل مش هيبقى مجرد كارثة محلية، ده هيبقى خراب شامل يوصل لمدن كاملة ويهدد نص أوروبا بالإشعاع. المهمة كانت شبه مستحيلة، لأن المنطقة اللي فيها الصمامات مغمورة بالمية الملوثة بالإشعاع، والممرات اللي هيمشوا فيها ضيقة، والضلمة موجودة جوه في كل حتة، ودرجة الحرارة هناك خانقة. أي حد هينزل مش هيرجع سليم، ده لو رجع من الأساس. المتطوعين كانوا 3. أليكسي أنينينكو، مهندس كان عارف تصميم المحطة وعارف مكان الصمامات بالظبط. فاليري بيسبالوف، مهندس تاني كان عنده خبرة في أنظمة تبريد المفاعل وكان لازم يكون موجود مع الفريق اللي هينزل. بوريس بارانوف، عامل في المحطة، اختار يكون الشخص اللي هينور لهم الطريق ويحاول يساعدهم في أي حاجة يقدر يعملها. لما عرضنا المهمة
كان واضح إن محدش هيجبر حد على حاجة، بس الحقيقة ما كانش فيه اختيارات كتير. لو ما كانش فيه متطوعين كلنا هنموت. شربينا كان متردد في الأول، واضح عليه إنه مش قادر يتقبل إننا بنطلب من ناس تمشي برجليها ناحية الموت. لكن قبل ما يفكر حتى، التلاتة دول اتقدموا. الموافقة خرجت من أنانينكو الأول، وعينيه كانت ثابتة ما فيهاش خوف بس فيها يقين. الاتنين بصوا لبعض وبعدها وافقوا هما كمان بنفس الطريقة. كانوا عارفين إن محدش هيقدر ينقذهم لو حاجة حصلت، عارفين إن البدلات الواقية مش هتحميهم من الجرعة المميتة اللي هياخدوها هناك، عارفين كمان إنهم ممكن يموتوا في أي لحظة. لكن رغم كده وافقوا لأنهم كانوا عارفين إن لو محدش عمل كده، كل حد عايش في المنطقة دي، كل طفل في كييف، كل عيلة في منسك، كل شخص في أوروبا الشرقية هيكون في خطر. كانوا عارفين ومع ذلك نزلوا. وفي الممرات الضيقة تحت المفاعل وسط المياه الملوثة بالإشعاع كانوا ماشيين التلاتة، عارفين إنهم داخلين على موت محقق، بس رغم كده مكملين. العدادات اللي معاهم كانت بتصرخ، الصوت عالي، بس مفيش حد فيهم كان مهتم. كل خطوة بياخدوها بتسرع العد التنازلي لحياتهم، لكنهم كانوا عارفين إن لو فشلوا محدش بره المكان ده هيفضل عايش لفترة طويلة. وأخيراً وصلوا للصمامات اللي كانت مصدية متيبسة، كأن حتى الحديد مش عايز يفتح. حاولوا بأقصى قوتهم، بإيدين مرتعشة، بنفس مكسور، وأخيراً الصمامات اتحركت والمية بدأت تخرج. اللحظة اللي المية فيها اتحركت بعيد عن النواة كان الكوكب كله، مش بس الاتحاد السوفيتي، بياخد نفس عميق من غير ما يعرف. ولما سمعت إن المية اتصرفت، قعدت على الكرسي، مسحت وشي، بس مفيش راحة، لأن اللي بيحصل ده معناه إننا كسبنا معركة بس الحرب لسه شغالة. شربينا كان واقف جنبي وبيقول لي بصوت هادي، كأنه مش متأكد هو بيواسي نفسه ولا بيكلمني: كويس إنهم 3 بس. بصيت للأرض ورديت عليه بصوت ثابت: كانوا أبطال. لكن المشكلة الكبيرة، تشيرنوبل لسه بتولع، والإشعاع لسه بينتشر، والمصيبة لسه بتكبر. الحقيقة اللي كنت عارفها كويس إن السباق مع الموت لسه مخلصش، ده لسه بيبدأ. أنا كنت متأكد إننا كسبنا معركة، بس الحرب لسه طويلة. الغواصين قدروا يفتحوا الصمامات والمية تحت المفاعل اتسربت، بس المشكلة الحرارة مش بتقل، بالعكس بترتفع. كنت واقف قدام خريطة المحطة، عيني على النقطة اللي فيها النواة المنصهرة، ودماغي بتلف بسرعة 2000 لفة في الثانية. لو استمرت في النزول هتوصل للأحواض الخرسانية اللي تحتها، وبعدها المياه الجوفية. ولو ده حصل، مش بس أوكرانيا اللي هتروح، لأ، نص أوروبا هتكون غير صالحة للحياة لمئات السنين. الوقت بيجري، والحل لازم يكون أسرع من الكارثة اللي بتحصل قدامنا، لأن المشكلة الجديدة إن النار بتغوص تحت الأرض. في الاجتماع مع شربينا وباقي الفريق كلنا كنا عارفين الحقيقة: إحنا في سباق مع الموت. التفاعل لسه شغال، الحرارة بترتفع، وده معناه إن النواة بتتحرك لتحت. أنا قلت كده وأنا بحاول أخلي صوتي ثابت رغم إن جوايا كان فيه عاصفة. شربينا كان ساكت، واضح إنه فاهم حجم المصيبة، بس لما اتكلم كلماته كانت قصيرة وحادة كعادته. طب والحل؟ أنا كنت مجهز الرد: إحنا لازم نجمد الأرض تحت المفاعل قبل ما النواة توصل لها. العلماء اللي حوالينا بصوا لبعض، وحد فيهم سأل: إزاي؟ أخدت نفس عميق وبصيت على الخريطة وأنا بشرح: لازم نحفر نفق تحت المفاعل،
ونضخ فيه نيتروجين سائل. ده هيعمل طبقة جليدية تمنع الحرارة من النزول أكتر من كده. حد فيهم ابتسم بسخرية وقال بصوت هادي: أنت بتتكلم عن تجميد جحيم نووي لجاسوف؟ أنا رديت بنفس الهدوء: عندك حل تاني؟ شربينا خرج من الاجتماع وساب لي مهمة تنفيذ الخطة. الحل الوحيد كان استدعاء عمال مناجم الفحم من منطقة دونباس، الناس اللي متعودين يحفروا الأرض في أسوأ الظروف. لما العمال وصلوا كان باين عليهم إنهم مش مقتنعين. زعيمهم راجل ضخم بإيدين شكلها كأنهم اتشكلوا من الصخر بصله وهو بيتكلم: إحنا بنحفر في الفحم مش في الموت المشع. أنا كنت عارف إنهم فاهمين حجم الخطورة، بس برضو كانوا مستنين يسمعوا الحقيقة مني بشكل مباشر. بصيت في عينيهم ورجعت أتكلم بشكل واضح: أنا مش هكدب عليكم، أي حد هينزل النفق ده هيخرج منه شخص مختلف، ده لو خرج أصلا. العمال بصوا لبعض، وبعد لحظات صمت زعيمهم رجع يتكلم مرة تانية، بس المرة دي كان كلامه مختلف: طب وهي طبقة الجليد دي هتنقذ الناس؟ ملايين. رديت عليه وانا حاسس بتقل الكلمة دي على لساني. هو هز راسه وبعدها التفت لرجالته: احنا محتاجين معدات، اكل، ووقت قليل جدا. بصيت له وانا برد بمنتهى الحماس: انا معاك في كل اللي تحتاجه ما عدا الوقت. عمال المنجم في نفس اللحظة بدأوا الشغل، والمشهد كان كابوسي. الأرض كانت سخنة كأنهم بيحفروا طريقهم لجهنم حرفيا. الأتربة مليانة إشعاع، ومع ذلك محدش فيهم وقف. بعد أيام من الحفر واحد منهم انهار على الأرض. زمايله شالوه بره بسرعة، بس كانوا عارفين إنه مش هيرجع لنفسه مرة تانية. ومع ذلك محدش اشتكى، محدش قال إنه مش هينزل تاني. أنا كنت ببص عليهم ودايما بسأل نفسي: إزاي الناس دي بتعمل كده وليه؟ بس الإجابة كانت واضحة في عينيهم. في آخر الأمر كل واحد فيهم عنده عيلة، عنده ناس في مدن تانية، مش عايزينهم يموتوا زي اللي ماتوا هنا. كانوا عارفين إنهم بيحفروا قبرهم بإيديهم، لكن رغم كده كملوا. شربينا كان بيتابع كل التقارير بصمت، واضح إنه متأثر، لكن كالعادة مش بيظهر أي مشاعر. لما دخلت عليه كان قاعد لوحده وعينيه على ورقه فيها أعداد الإصابات بين العمال. سألني بصوت هادي وهو بيبص لي: الوضع إيه؟ النفق قرب يكمل، بس الإشعاع للأسف بياكلهم وهم شغالين. هو لف الورقة اللي في إيده وقال بصوت هادي كأنه بيحاول يهرب من الحقيقة: كلنا هنموت في الآخر لجاسوف. أنا رديت بسرعة: بس مش كلنا لازم نموت هنا. رفع عينه ليا، والأول مرة شفت فيها اعتراف ضمني، وهو مش مختلف معايا، بس دي سياسة الدولة وده النظام اللي لازم نتحرك تحته. وفي خلال أسابيع النفق اكتمل وضخنا النيتروجين السائل. الأرض بدأت تتجمد، وكنا عارفين إننا قدرنا نوقف تقدم النواة. بس الحقيقة كانت حاجة تانية تماما، لأن تشيرنوبل كانت دايما بتخبلنا مفاجآت أسوأ. أنا كنت متأكد إننا قدرنا نوقف النواة، أو على الأقل نبطنها. عمال المناجم عملوا اللي كان مستحيل. الأرض اتجمدت والمفاعل بطل ينزل أكتر. بس تشيرنوبل ما كانتش مجرد كارثة عادية، دي كانت لعنة. وكل مرة كنا نفتكر إننا سيطرنا عليها ترمينا بحاجة أسوأ. كنت واقف في غرفة التحكم المؤقتة، عيني على التقارير الجديدة اللي جاية من المهندسين تحت الأرض. في وسط الضباب اللي مالي المكان والهواء الخانق، واحد من العلماء دخل بسرعة. ملامحه كانت كأن حد خبطه على وشه بحقيقة مستحيلة: في مشكلة معانا دلوقتي. أنا كنت عارف دايما في مشكلة. رفعت عيني وسألته بهدوء مصطنع: إيه المشكلة المرة دي؟ رد عليا وهو متصربع:
الأجهزة بتقول إن الحرارة لسه بتزيد رغم إن الأرض اتجمدت. العالم قال الجملة دي وهو بيبلع ريقه كأن هو نفسه مش مصدق اللي بيقوله. أنا سبت الورق اللي في إيدي وقربت من الخريطة الكبيرة اللي كانت على الحيطة. لو الأرض بردت يبقى ليه الحرارة بتزيد؟ مفيش تفسير علمي منطقي لكده إلا لو النيتروجين مش كفاية. قلت له الجملة وقلبي بدأ يدق أسرع. العالم بصلي بقلق ورد عليا: ممكن النواة تكون سخنت الصخور لدرجة إنها بتبدأ تدوب. الموضوع ما بقاش سباق مع الزمن بس، ده بقى سباق مع قوانين الطبيعة نفسها. لقيت نفسي عند مكتب شربينة قبل حتى ما أفكر في الخطوة اللي بعدها. لما دخلت عليه كان باين عليه الإرهاق الشديد، بس برضه رفع لي عينه وكان مستني يسمع الكارثة الجديدة. مش كفاية يا شربينة، مش كفاية. النيتروجين مش هيوقف الانصهار بالكامل. هو أخد نفس عميق وبص بعيد كأنه بيحاول يهرب للحظات، وبعدها رد عليا بهدوء: يعني إيه؟ أنا قعدت قدامه، نبرتي كانت هادية لكن مليانة توتر. يعني لازم نلاقي حل تاني حالا. الحل الوحيد اللي خطر في دماغي كان مستحيل أكتر من اللي قبله. لو النيتروجين مش هيوقف النواة يبقى لازم نبني حاجز تحتيه، خرسانة خاصة تتحط تحت المفاعل وتعمل سد يمنعها من الاستمرار في النزول. المشكلة ده معناه إننا هنحفر تاني في نفس المكان اللي الناس ماتوا وهم بيحفروا فيه قبل كده. شربينة سمعني للآخر وبعدها رمى القلم اللي في إيديه على المكتب ومسح على وشه من التعب. يعني بعد كل اللي عملناه، كل اللي ضحينا بيه، لسه ما خلصناش؟ أنا بصيت له وعيني كانت بتقوله الحقيقة اللي هو مش عايز يسمعها. شربينة، إحنا حتى لسه ما بدأناش. هو فضل ساكت وبعدها وقف وراح ناحية الشباك، بص على الضباب الرمادي اللي مغطي تشيرنوبل. أخيرا بصلي ورد عليا: طيب نقول إيه لعمال المناجم؟ سكتنا. عمال المناجم كانوا لسه هنا، بعضهم لسه بيتلقى علاج من التعرض للإشعاع، وبعضهم خلاص عارف إنه مش هيعيش طويل. لما اجتمعت بيهم تاني كنت حاسس إني بعمل حاجة غير إنسانية. بطلب من الناس إنهم مش بعيد يموتوا، إنهم يرجعوا يحفروا في قلب الجحيم. بس الحقيقة هم كانوا عارفين ده قبل ما أتكلم حتى. زعيمهم كان قاعد قدامي بيدخن سيجارة ببطء، وعينيه كان فيها نظرة فهماني أكتر من أي حد. إحنا لو ما بنيناش الحاجز ده النواة هتوصل للمياه الجوفية، قلتها له بشكل مباشر بدون لف أو دوران. هو نفخ الدخان بهدوء ورجع سأل: طب وإيه اللي هيحصل يعني؟ رديت عليه بمنتهى الوضوح: اللي هيحصل إن نص أوروبا هيموت ببطء خلال السنين الجاية. هو ما قالش حاجة تاني لمدة دقيقة، وبعدها قام بصلي ورد الجملة قصيرة جدا: هنبدأ إمتى؟ والحفر بدأ من جديد. العمال رجعوا تحت الأرض والضغط كان لا يحتمل. الحرارة، الإشعاع، التعب، كل حاجة كانت ضدهم، بس رغم كده استمروا. كنت بنزل أتابعهم أحيانا رغم إن محدش كان عايزني أنزل. لما سألت واحد منهم: أنت ليه بتعمل كده؟ رد عليا وهو بيمسح العرق اللي مختلط بالتراب النووي: علشان أولادي ما يضطروش يعملوا كده بدلنا بعد 10 سنين. الكلام ده فضل في دماغي لحد النهاردة. وبعد أسابيع من العمل أخيرا الحاجز اتبنى، خرسانة سميكة تحت المفاعل، حاجز ما كانش موجود في أي مفاعل في العالم قبل كده، بس هنا كان ضرورة. وقفنا فوق الأرض نبص للمبنى المحطم والإشعاع اللي لسه بينتشر، وكنا بنسأل نفسنا سؤال واحد بس: هل ده كفاية؟ محدش كان عنده إجابة، لكن كان عندي إحساس رهيب إن الكارثة دي لسه ما انتهتش. تشيرنوبل ما كانتش مجرد حادثة، كانت جريمة. الهدوء اللي حوالينا كان خادع، مخيف، خانق. كان من النوع
اللي مش بيدي راحة، لا، بيدي إحساس إن اللي جاي أسوأ بكتير. بعد أسابيع من الفوضى، النار اللي كانت مولعة في قلب المفاعل اتطفت، الدخان اللي كان مالي السما بدأ يختفي، والتراب اللي غطى كل حاجة بدأ يهدى. السطح بقى شكله مستقر، لكن أنا كنت عارف دي مجرد قشرة هشة بتغطي الحقيقة المرة. الإشعاع كان موجود، متغلغل، منتشر، لكن محدش قادر يشوفه، محدش قادر يسمع صراخه. الناس اللي حواليا كانوا بيحاولوا يقنعوا نفسهم إن الكابوس خلص، بس أنا كنت شايف بعيني إنه لسه بيبدأ. كل حاجة تحت السيطرة. فعلا أنا كنت واقف في المعسكر ماسك تقرير جاي من موسكو، كأن الورقة دي هي اللي هتحدد مصير آلاف الناس. شربينا كان جنبي، باصص لي بعينين مرهقين، بس كان في حاجة غريبة، بصيص أمل. بيقولوا في التقرير إن المستويات بدأت تستقر. قلتها وأنا مش مقتنع، حسيت إن الكلمة تقيلة على لساني. شربينا رفع حواجبه وضحك بسخرية. وانت مصدق؟ طبعا لا. ازاي التقارير الرسمية بتقول إن الوضع تحت السيطرة، والتقارير العلمية كلها بتقول إن الإشعاع بينتشر بسرعة؟ ازاي الحكومة بتتكلم عن التعافي والعلم بيحذرنا من اللي جاي؟ الإشعاع مش نار تشوفها وتخاف منها، مش قنبلة تفجر المكان وخلاص. ده عدو مختلف، عدو بيركب الريح، بيسكن في الأرض وبيدخل جوه جسمك وانت مش حاسس، وبعد سنين يقتلك وانت مش فاهم ازاي. لو الإشعاع كان له لون، لو كان له شكل، ما كانش حد في أوكرانيا نام بالليل. المصيبة إن الناس متخيلة إن الخطر خلص لما النار اتطفت، لكن الحقيقة الخطر الحقيقي لسه بادئ. الإشعاع في الهواء، الإشعاع في المطر، الإشعاع في المية، في الأرض، في الأكل، في أجسامنا. العلماء جابوا لي خرائط جديدة بتوضح انتشار المواد المشعة، نقط حمراء منتشرة في كل مكان، كأنها بقع دم على جسم بلد كاملة. شربينا كان قاعد قدامي ماسك راسه بإيده، ووشه كان فيه ملامح انهيار صامت. طيب ايه المطلوب دلوقتي؟ قالها بصوت مرهق، وانا رديت عليه: الإخلاء لازم يكون أوسع من كده. رفع عينه ليا وبصلي بالنظرة اللي بقت جزء من يومي، النظرة اللي معناها إن محدش في موسكو هيوافق. لجاسوف، انت عارف السياسة عاملة ازاي؟ لا، أنا عارف العلم عامل ازاي. هو سكت لأنه عارف إني عندي حق. ما كنتش مستني موافقة حد، ما كنتش محتاج تأكيد من موسكو أو من أي قيادة عسكرية. كنت محتاج حقيقة واحدة بدون تلاعب وبدون تزوير. رحت لواحد من المسؤولين العسكريين، راجل شكله متماسك، لكن عيونه كانت بتقول إنه فاهم حجم الكارثة حتى لو مش هيعترف. سألته: واحنا ماشيين بنفس الخطة في الإخلاء؟ رد عليا بكل ثبات: أيوة، بس لسه ما وصلناش لبعض المناطق. طب إحنا ليه ما وصلناش للمناطق التانية؟ رد عليا مرة تانية بكل ثبات: الأوامر من فوق بيقولوا إن المناطق دي مش خطر مباشر. خطر مباشر؟ الإشعاع مش حاجة بتحس بيها دلوقتي وتموت، لا، ده بيدخل فيك ويستناك، يستناك لحد ما يحين دوره في تدمير جسمك، يستناك لحد ما تتحول لضحية تانية في قائمة ملهاش آخر. ورجعت أسأله تاني: يعني موسكو قررت إن الناس دول مش هيموتوا؟ العسكري بصلي بنظرة باردة، مش لأنه وحش، بس لأنه عارف إن رأيه ملهوش أي قيمة. إحنا بنتبع الأوامر رفيق لجاسوف، بس الإشعاع مش بيتبع أوامر حد. وانتهت المناقشة بدون أي فايدة. وبعدها الإخلاء بدأ يتوسع، بس ببطء، أبطأ بكتير من اللي كان لازم يحصل. كنت ماشي في شوارع بريبات الفارغة، المدينة اللي كانت مليانة حياة بقت مدينة أشباح. العمارات لسه واقفة، لكن الحياة اللي جواها راحت. الشوارع لسه مرصوفة، لكن مفيش حد بيمشي عليها.
والمحلات المفتوحة ما فيهاش زبون واحد جوه ولا حتى واحد بيشتغل. كل شيء واقف، لكن في نفس الوقت كل شيء ميت. كان في حوش مدرسة، كنت لسه شايف لعبة أطفال متسابة على الأرض، كأن طفل كان بيلعب بيها، ولما سمع صوت الإخلاء سابها وجري. وشفت في شباك شقة أطباق عليها أكل متساب. الأكل كان جف وبقى متحجر، كأن صاحبه كان مستني يرجع، لكن ما كانش عارف إنه مش هيرجع أبدا. المدينة كلها بقت كده، كأنها وقفت فجأة في لحظة واحدة وما كملتش بعدها. شربينا كان واقف جنبي، عيونه كانت شايلة إحساس بالعجز والذنب والإنكار. بص للمدينة وقال بصوت هادي كأنه خايف يقولها بصوت عالي: كل ده علشان خطأ واحد؟ أنا رديت وأنا ببص للمفاعل في الأفق: لا، مش خطأ واحد، سلسلة كاملة من الأخطاء، الكذب والإهمال. هو ما ردش، لأننا كنا عارفين إن الكذب لسه مستمر، وعارفين كمان إن الحقيقة حتى لو دفنوها، حتى لو حاولوا يغطوها، عمرها ما هتموت. الحقيقة اللي محدش عايز يسمعها إن إحنا خلاص بقينا في مرحلة ما بعد الكارثة. النار اتطفت، الناس اتشالت من المدينة، والإشعاع لسه موجود. الموت هنا ما بقاش صوته عالي، بقى هادي بطيء ومصر يفضل في كل مكان. كنت في المعسكر قاعد وسط تقارير مليانة أرقام بتقول إن الأرض دي مش هتكون صالحة للحياة لمئات السنين، وإن الناس اللي شاركوا في العمليات دي حتى لو واقفين معانا دلوقتي كتير منهم مش هيعيش سنين طويلة. شربينا كان ساكت بقاله فترة، عارف إننا وصلنا للحقيقة اللي محدش في موسكو عايز يسمعها. كارثة تشيرنوبل لسه في بدايتها حتى بعد ما خلصت. في الأيام اللي فاتت الجيش كان شغال على عملية اسمها تصفية التلوث. أي حاجة ملوثة بالإشعاع كان لازم تتشال، تدفن، أو تتخلص منها بأي طريقة. الشوارع اللي كانت مليانة غبار مشع، البيوت اللي اتثابت، وحتى الأشجار، كل حاجة بقت عدو لازم يتشال. أنا كنت هناك واقف وسط الجنود اللي كانوا بيشتغلوا في السطح، المنطقة اللي فوق المفاعل، المكان اللي مفيش بني آدم يقدر يقف فيه أكتر من دقيقتين من غير ما يحكم على نفسه بالموت. بعد كده إحنا ممكن نبعت روبوتات تنظف المكان. شربينا قالها بكل ثقة كأنه لقى الحل، وأنا رديت عليه: بس الروبوتات مش هتشتغل. ليه؟ الإشعاع عالي لدرجة إنه هيبوظ أي إلكترونيات. وهو ده اللي حصل، الروبوتات انهارت في أول محاولة. مفيش غير حل واحد دلوقتي: البشر. لما فشلنا في استخدام الروبوتات، الجيش اضطر يطلب متطوعين لتنظيف سطح المفاعل يدويا. أطلقوا عليهم اسم البايوفيليك، العمال اللي هيشيلوا الجرافيت المشع بإيديهم. كل واحد منهم كان عنده 90 ثانية بس، يطلع فوق، يرمي كتلة من الجرافيت بعيد عن سطح المفاعل، وينزل قبل ما الإشعاع يدمر خلاياه. كنت واقف بتابع العملية، شايفهم بيجروا، بيرموا القطع بسرعة وينزلوا، وكنت عارف إنهم في اللحظة دي أخدوا جرعة إشعاع هتقتلهم قبل ما سنين تمر. شربينا كان معايا، اتكلم بصوت منخفض وهو بيبص لهم بعينين مليانة حزن: دول أبطال. وأنا رديت عليه: دول ضحايا. بعد كل اللي حصل كنت مستني رد فعل موسكو، كنت متأكد إنهم أخيراً هيعترفوا بحجم الكارثة، لكن بدل الاعتراف بدأوا يقللوا من الأرقام، بيحاولوا يخفوا الحقائق، بيحاولوا يخلوا تشيرنوبل حادثة عابرة، مش كارثة نووية غير مسبوقة في كوكب الأرض. وفي اجتماع في موسكو وقفت وسط مجموعة من المسؤولين الكبار، عرضت عليهم كل التقارير، كل الحقائق، ولما خلصت
واحد منهم هز راسه وقال لي: وهو ده لازم يعني يتقال للناس؟ الناس لازم تعرف. لا، الاتحاد السوفيتي مش هيتحمل صدمة زي دي. استغربت قوي، رديت عليه بكل حسم: الاتحاد السوفيتي مش أهم من الحقيقة. الأوضة اللي كنا فيها سكتت للحظة، وبعدها ردوا عليا بالطريقة الوحيدة اللي يعرفوها: التقارير الرسمية هتقول إننا تعاملنا مع الكارثة وإن التأثير محدود. لما رجعت لتشيرنوبل بعد الاجتماع، شربينة كان واقف مستنيني، وشكله كان مختلف، كأنه استسلم. قالوا لك إيه؟ اللي انت كنت متوقعه. هو بصلي وسكت، وبعدها قال بصوت هادي: عارف لجاسوف، في الأول كنت شايفك مجرد عالم عنيد، لكن دلوقتي بقيت أكتر حد بحترمه. بس ده مش هينفعنا في حاجة. لا، مش هينفعنا طبعا. ولف ومشي بعيد، وأنا فضلت واقف هناك، عارف إن الحرب دي ما كانش ممكن نكسبها، بس على الأقل حاولنا. الوقت عدى، واللي حصل في تشيرنوبل ما كانش مجرد حادثة، كانت نقطة تحول، نقطة تحول لكل حاجة. بس السؤال الحقيقي: تحول في أنهي اتجاه؟ أنا عارف الإجابة، وأي حد كان هناك عارفها برضو، لكن موسكو لا. موسكو كان عندها إجابة مختلفة، إجابة مكتوبة بختم الدولة، إجابة محدش مسموح له يناقشها. وبعد شهور من التحقيقات والتقارير والاجتماعات، كانت موسكو مستعدة تتحرك، مش لإصلاح الكارثة، لا، لكن علشان تلاقي حد يلبسها. كان واضح كده من الأول إنهم محتاجين كبش فدا، حد يشيل اللوم بدل النظام، بدل السياسة، بدل الأكاذيب اللي سمحت للكابوس ده يحصل أصلا. مدير المحطة، المهندسين، المشرفين، كان لازم حد منهم يكون السبب الرسمي، حتى لو الحقيقة كانت أكبر من كده بكتير. أنا كنت فاهم ده كويس، وفاهم إن دوري خلص تقريبا، وإن شهادتي في التحقيقات مش هتغير حاجة، لكن كنت لازم أتكلم. وفي المحكمة وقفوا قدامي مجموعة من المسؤولين، وبدأوا يسألوني أسئلة كنت عارف إجابتها، وعارف إنهم مش عايزين يسمعوها. ما هو سبب الكارثة؟ خطأ في التصميم بجانب أخطاء تشغيلية. إذن الخطأ كان من المشغلين؟ لا، النظام نفسه سمح بوقوع الخطأ، والناس اللي كان المفروض يمنعوه اختاروا يتجاهلوا التحذيرات. وفي اللحظة دي عرفت إن قلت جملة محدش عايز يسمعها. وبعد الجلسة وأنا خارج من القاعة، لقيت شربينة مستنيني. شكله كان مختلف، تعبان، منهك، كأنه بدأ يفقد جزء من روحه هناك في تشيرنوبل. قلت: اللي عندك؟ سألني بصوت هادي، ورديت عليه: أنا عارف إنه مش هيفرق معاهم. هو ضحك بسخرية، ولا حتى ذرة واحدة. قعد جنبي وسكت شوية، وبعدين قال بصوت واطي: عارف لجاسوف، احنا ضيعنا حياتنا في محاولة تصليح حاجة ملهاش تصليح. أنا ما كنتش عارف أرد، لأن الحقيقة هو كان عنده حق. وبعد وقت مش طويل، وأنا قاعد في مكتبي، سمعت خبر وفاة شربينة. مشيت في الشقة ووقفت قدام الشباك وفكرت: كل اللي شاركوا في مواجهة تشيرنوبل، اللي حاربوا العدو غير المرئي، اللي نزلوا تحت المفاعل، اللي مسكوا الجرافيت المشع بإيديهم، اللي وقفوا فوق سطح الموت، كلهم دلوقتي في نفس الطريق. وأنا عارف إن وقتي قرب، مفيش حد هيهرب من تشيرنوبل، لكن قبل ما يجي وقتي كان لازم أسيب الحقيقة، حتى لو كانت آخر حاجة أعملها. الليل كان هادي بطريقة غريبة، بس الهدوء ما كانش مريح. كان الحمل اللي على صدري بقى تقيل لدرجة إنه خانقني. كنت قاعد في مكتبي، النور الخافت بينور الورق اللي قدامي، ودماغي مشغولة بحاجة واحدة بس:
كل اللي عملناه كان كفاية؟ السؤال ده ما كانش بيسيبني، وكنت عارف إن ملوش إجابة ترضيني. الحقيقة اللي اكتشفتها بعد تشيرنوبل كانت أبشع بكتير من الإشعاع. كانت إن النظام نفسه مريض، مكسور، مش مهتم بحياة الناس بقدر ما هو مهتم بالصورة اللي بيصدروها للعالم. بعد ما رجعت من المهمة الدنيا اتقلبت، تقارير، تحقيقات، اجتماعات، بس كله كان واضح إنه مجرد تمثيلية. أنا كنت بتكلم، بحاول أقول الحقيقة، لكن في كل مرة كنت بلاقي نفس الرد: الموضوع تحت السيطرة رفيق لجاسوف. السيطرة؟ الناس ماتت، الأرض اتسممت، والهوا بقى قاتل، وموسكو كانت مهتمة بالصورة أكتر من الحقيقة. لما بدأ التحقيق الرسمي كنت مستعد أقول كل حاجة. قعدت أجهز تقارير مفصلة، وجمعت كل الأدلة، كل الأخطاء اللي حصلت، وكل قرارات التأخير اللي خلت الوضع يخرج عن السيطرة. لكن لما جه وقت الكلام فهمت إن الحقيقة مش هي اللي كانوا عاوزين يسمعوها. المحاكمة كانت شكلية، اللوم اتوزع على كام موظف وكام مهندس، وتم الحكم عليهم كأنهم السبب الوحيد في الكارثة. لكن فين الأوامر الغلط؟ فين النظام اللي خلاهم يشتغلوا تحت ضغط؟ فين الناس اللي كانت عارفة إن المفاعل RBMK فيه عيوب قاتلة وساكتة؟ في النهاية كنت الوش اللي لازم يطلع للعالم ويقول السيستم شغال وإحنا عاقبنا المخطئين. لكن ما قدرتش، رفضت، اتكلمت، قلت اللي عندي. ولما خرجت من القاعة كنت عارف إن حياتي المهنية انتهت. في الشهور اللي بعدها بقيت شبه منبوذ. الصحافة الرسمية بطلت تذكر اسمي، المسؤولين اللي كانوا بيتعاملوا معايا باحترام بقوا يتجاهلوني، حتى بعض زملائي العلماء بقوا بيتكلموا بحذر لما أكون موجود. لما حاولت أنشر بحث عن مشكلات مفاعلات RBMK رفضوا. لما حاولت أحصل على دعم لأي مشروع جديد تجاهلوني. كنت عالم نووي، لكن فجأة بقت كل أبواب الأبحاث النووية مقفولة في وشي. وبدأت أسأل نفسي، هو أنا كنت غلط لما قلت الحقيقة؟ بس كنت عارف الإجابة. المشكلة مش في اللي قلته، المشكلة إنهم عارفين إن صح، وده اللي بيرعبهم. وفي الآخر اللي فضل معايا كانت حاجة واحدة: العزلة والوحدة. كنت بقضي الأيام في البيت بين الكتب والتقارير، وبحاول أكتب كل حاجة قبل ما يمنعوني حتى من ده. ما كنتش قادر أنام. كل ليلة كان بيرجع لي نفس المشهد: النار اللي في قلب المفاعل، العمال اللي راحوا وما رجعوش، الكرة اللي بقت مهجورة، الناس اللي مشيت وهي مش عارفة إنها بتاخد معاها الموت في جسمها. بدأت أسجل ملاحظاتي على شرايط كاسيت. كنت عارف إن محدش هيقرأ تقاريري، لكن يمكن حد يسمعني بعدين. كنت عارف إن جسمي مش بخير. التعرض للإشعاع بدأ يبان أثره على جسمي. شعري بقى بيتساقط، مناعتي بقت ضعيفة، وكنت حاسس إن الموت بيقرب. بس الحقيقة أنا ما كنتش خايف من الموت، أنا كنت خايف من النسيان. وفي 27 إبريل 1988 بعد سنتين بالظبط من الكارثة كنت خلصت كل حاجة. كتبت التقرير الأخير وسجلت الشرايط ورتبت الأوراق. كان عندي إحساس إن مفيش حاجة تانية ممكن أعملها. بصيت لنفسي في المراية، شفت واحد تاني، واحد أكبر من سني الحقيقي بعشرات السنين، واحد ملامحه شايلة أكتر مما يقدر عليه أي إنسان. وفي اللحظة دي عرفت إن دي نهايتي، بس مش نهاية الحقيقة. الحقيقة دايما بتخرج للنور. بعد موتي الشرايط انتشرت، العلماء بدأوا يراجعوا كل اللي قلته، وأخيرا اعترفوا إن كارثة تشيرنوبل
كانت أكتر من مجرد خطأ بشري، كانت نتيجة نظام بيخاف من الحقيقة أكتر من الكارثة نفسها. في النهاية مفيش حقيقة بتفضل مدفونة. أنا مت، بس اللي كنت بحارب علشانه ما ماتش، لأن الحقيقة بتفضل مشاعة حتى لو حاولوا يدفنوها. فاليري ليجاسوف انتحر في 27 إبريل 1988 بعد يوم واحد من الذكرى التانية لكارثة تشيرنوبل. شنق نفسه في شقته بموسكو، وده كان بعد ما سجل سلسلة من الشرايط الصوتية كشف فيها الإهمال والفساد اللي أدى للكارثة، واتكلم فيها عن خطورة مفاعلات RBMK والعيوب اللي الحكومة السوفيتية كانت بتحاول تخبيها. انتحاره ما كانش مجرد فعل يائس، لكن كان بيبان إنه احتجاج أخير ضد النظام اللي حاول يدفن الحقيقة. وبعد وفاته الشرايط انتشرت، وضغط المجتمع العلمي دفع الحكومة إنها تبدأ تعديلات حقيقية على تصميم المفاعلات النووية وتعترف بأخطاء النظام. ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة، وضروري جدا تكتب لي تعليقك على رأيك في القصة دي. ولما كنتش اتفرجت على الجزء الأول أنا بدعوك إنك تتفرج عليه وتستمتع بيه. تحياتي، تامر ياسين.